يا بهجة الأكوان هذه فرحة، يا بهجة الأكوان هذه فرحة كبرى تزاحم قلبي الولهان، خبر سعيد عانقته مسامعي فغدوت طيرا أنسج الألحان. بفرحتك فراشة وردية في ظل زهر ترشف الريحان، أهديتها للقلب يا فوزية وبكل قطر أنثر الألوان. يا غنواتي عقد القران مبارك، حتما زفافك يصعد الخلان. يوم الزفاف أخالها حورية، طرف خجول بالحياء يزدان. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، والصلاة والسلام على من نصره وعلى أعدائه وتم تأييده. أما بعد، فحياكم الله أيها الإخوة الكرام في برنامجنا الكريم وقفات مع كتب أهل العلم. هذه الحلقة إن شاء الله نتناول ضيفا جديدا من ضيوفنا الأعلام النبلاء. قال عنه الذهبي رحمه الله: العلامة المفتي الحافظ الناقد المؤرخ خاتمة الحفاظ، حيث قال عنه أيضا أنه رحل لسماع الحديث إلى البصرة في عمر يناهز 20 سنة، ثم رحل لسماعه أيضا إلى نيسابور وعمره 23 سنة، وكذلك دخل الشام وهو كهل، ورحل إلى مكة وكان عالما رحمه الله. فهذا العالم قال عنه أيضا أستاذه ابن ماكولا، قال: كان آخر الأعيان ممن شاهدناه ذو معرفة وعلم وإتقان لحديث رسول الله صلى الله عليه وسلم، وتفننا في علله وأسانيده، ومعرفة بصحيحه وغريبه ومفرده ومنكره ومطروحه. كذلك قال عنه المؤتمن الساجي، قال عنه أيضا أنه لم تنجب بغداد بعد الدارقطني أحفظ منه. وقال عنه ابن الحافظ بن نقطة رحمه الله: كل من جاء من بعده فهو عيال عليه. وأظنكم أيها الإخوة الكرام قد عرفتم هذا المؤلف المؤرخ الجهبذ العالم الأوحد، ألا وهو أحمد بن علي بن ثابت الخطيب البغدادي، وهو حافظ المشرق، إذ توفي سنة 63 و400 الهجرة، في السنة التي توفي فيها حافظ المغرب ابن عبد البر صاحب كتاب التمهيد الذي سبق أن تناولناه بالتقديم والفهرسة والترجمة. فصاحبنا الخطيب البغدادي كان فارس هذا الميدان، كان حافظا عالما، جمع وصنف وأوضح وأرخ وعدل وجرح، حتى صار أحفظ أهل عصره على الإطلاق، وترك للمكتبات الإسلامية والخزانات الإسلامية تراثا وموروثا عظيما ينهل منه العلماء قديما وحديثا. ومن أبرز كتبه التي قرأها وحدث بها هو كتاب لا يوزن بالذهب، فهو أنفس وأغلى من الذهب عندي، ولا سيما أيها الإخوة الكرام فقد نفض عن هذا الكتاب، نفض عنه الغبار وأخرجه إلى نور الدنيا ووضعه بين يدي القراء المؤرخ العالم الدكتور المحقق بشار عواد، معروف جزاه الله خيرا
عن الإسلام والمسلمين. ورحم الله أيضا الشيخ والحاج الحبيب اللمسي الذي سهر على طباعة ونشر هذا الكتاب، إذ قد نشر في 17 مجلد، وقد نشرته دار الغرب الإسلامي لصاحبها كما ذكرنا رحمه الله الحبيب الحاج اللمسي، ألا وهو هذا الكتاب الذي بين أيدينا. فقد طبع طباعة نفيسة واعتني به وبتراجمه، حيث ذكر الدكتور بشار عواد معروف في المقدمة أن تاريخ بغداد فيه ترجمة لأكثر من 7500 أو تقريبا 800,000 ترجمة للعلماء الذين كانوا ببغداد ودخلوا بغداد ولم يكونوا من أهلها. وكتابنا اسمه كما ترون أيها الإخوة الكرام، اسمه تاريخ مدينة السلام وأخبار محدثيها وذكر قطانها العلماء من غير أهلها ووارديها. وهذه الطبعة نادرة، حيث لم يطبع إلى الآن ولم يطبع يعاد طباعته مرة أخرى. فهذه الطبعة نفيسة جدا، الحمد لله الذي من علينا باقتناء منذ سنوات هذا الكتاب في أبهى حلة. انظروا أيها الإخوة الكرام إلى هذه الطباعة وإلى الورق شموة أيضا، والكتاب في الحقيقة أغلى وأنفس من الذهب لمن يعرف قيمته. فالحافظ الخطيب البغدادي رحمه الله تقريبا ألف هذا السفر العظيم في 17 مجلد، وتناول فيه كثير من الأخبار والأحداث خاصة في الدولة العباسية وبعدها الدولة، وفي أيضا في الدولة الفاطمية، كذلك في حكم وظل حكم العبيديين. فالكتاب أيها الإخوة الكرام نفيس وينصح بقراءته. وهذه الطباعة لا أظن أنها موجودة مرة أخرى، إذ قد يطبع في أو ينشر في دور أخرى، دور يعني تجارية لا تعتني بالكتاب عناية علمية وتحقيقا علميا أكاديميا كما هذا الذي بين أيدينا. فتاريخ مدينة السلام هذا الكتاب هو مليء بالفوائد والنكت الحسان، وينصح بقراءته خاصة طلاب العلم وكذلك حتى العلماء. فالكتاب شيق جدا، حيث أن الحافظ الخطيب أبو بكر الخطيب البغدادي رحمه الله قد سمع من أستاذه أبي بكر البرقاني في بغداد، وقد جمع كثير من أخبار مدينة السلام، وقد اعتمد على موارد قد سبقت هذا الحافظ، لكن الذي يهم أن هذا السفر هو سفر عظيم ولم يسبق لجمع أخبار مدينة السلام بهذه الكيفية مثلما فعل الحافظ أبو بكر الخطيب البغدادي رحمه الله، فجزاه خيرا عن الإسلام والمسلمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع متابعينا، ونرجو منكم إن شاء الله أن تستفيدوا من هذا الكتاب ومن هذه الحلقات، إلى أن نلتقي بكم بإذن الله سبحانه وتعالى مرة أخرى في حلقة جديدة ومع ضيف جديد. وجزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. يا زوجها فوز إليك أمانة، خذها برفق والزم الإحسان. الفوز فوزك بالمفازع يا فتى، أحسن إليها واكسب الرضوانا. صف العروس
عسى لخير حلم قد أتى وتبسم ولتمسح الأحزان. يا ربي جمل بالسعادة وقتهم، وفق، إلهي بارك الأزمان.